بيبدأ يلم بواحد عمال يلم في اللعيبة شمال في يمين ومش عاتق حد، بس طريقة لعبه ما فيهاش بربع جنيه تنظيم، بس المدرب بيبقى مش فارق معاه ده كله، والمهم عنده انه بيجيب اجوان، فلا من الفريق الخصم بياخده على جنب كده وبيقعد يتريق على زمايل اشتو. اه صح، انا ما قلتلكش ان ده يبقى اسمه اشتو. المهم اشتو بيقوم نطحه نطحه تفرشه في الارض بسبب تريقته، وفي وسط اللي بيحصل ده بيبقى في راجل بيتفرج من بعيد وبيكون مشدود للي هو شايفه. بعد كده بيجي المدرب وبيقول لاشتو ان كان في مدرب كان عايز يضمه، بس لما شاف نطحه اشتو اللي حصلت دي قال زي احنا مش عايزين شغل بلطجه. بعد الماتش اللي حصل منه اشتو بيقعد يجري وهو متضايق، فالراجل اللي كان بيتفرج على الماتش في الاول بيقابل اشتو وبيقول له كفايه جري لحد كده، فاشتو بيقع من التعب قدامه، ولما بيصحى بعد فتره بيلاقي الراجل اللي قبله من شويه قاعد بيلعب بالكوره وبينططها وبيستلمها وبيتحرك بيها بكل سهوله وشياكه. اشتو بينبهر وبيعجب باسلوب لعبه، فالراجل ده بيقول له عايز تتعلم تعمل بالكوره زي كده؟ اشتو طبعا بيوافق، فبعد كده بيبدا الراجل ده يعلمه، بس اشتو بيقعد لغايه بالليل وبرضه مش بيعرف يعمل اللي الراجل عمله. بعد كده الراجل ده بيقول لاشتو انت طريقه لعبك عشوائيه جدا ولازم تعتمد على فريقك شويه، فاشتو بيبدا يرسم له كل اللي حصل في الماتش وان هو ما كانش بيتحرك بعشوائيه. فالراجل مره واحده اتصدم من اللي سمعه وشافه من اشتو. اشتو بيتخض من رده فعله بيقول له ايه يا حاج في ايه مالك؟ الراجل بيقوم من مكانه بيقول لاشتو كفايه تدريب لحد كده النهارده وروح البيت. بعد كده الراجل ده بيتحرك عشان يريح في حته على جنب، وسبب رده فعله اللي حصلت من شويه هي عشان اشتو كان فاكر تحركات ال 22 لاعب كلهم. فبعد كده الراجل ده بينام في مكانه، ولما بيصحى بيلاقي اشتو لسه قاعد بيتدرب، فاشتو بيشوفه بيقول له ايه ده انت صحيت؟ انا دي من الفجر بحاول اتعود على اللي اتدربنا عليه امبارح واخيرا نجحت فيها. فالراجل بيستغرب من شغف اشتو وحماسه، فبيروح لاشتو اللي وقع من طوله بعد التدريب ده كله وبيقول له ان هو اسمه فوكودا وان هو يبقى مدرب فريق اسمه طوكيو سيتي اسبيريو، فريق الناشئين في الدوري الياباني. والمدرب ده حلمه ان هو يكون فريق بنفسه ويبقى اعظم فريق ويتخطى كل الفرق زي مدريد وبرشلونه. فبيقول بعدها لاشتو احضر اختبارات التقديم لفريق الشباب اللي هي بعد 10 ايام. طبعا اشتو لما بيحكي لامه عن موضوع السفر لطوكيو بتقول طوكيو ايه اللي سيبك تروح لوحدك، وكمان انت ناسي ان احنا فقراء اصلا. ولكن بعد كام يوم اخو اشتو بيعدي عليه عشان ياخده من المدرسه، وهم مروحين اخوه بيقول له انت عارف مين المدرب اللي انت قابلته ده؟ الراجل ده كان لاعب في فريق الشباب الياباني وبعد كام سنه بس احترف في الدوري الاسباني بسبب ان هو كان حريف جدا والعالم كله كان عارفه في وقتها، ولكن حصلت له اصابه في اخر مباراه ومن بعدها بطل يلعب نهائي، والحادثه دي عدى عليها 10 سنين. بعدها اخو اشتو بيسلم ظرف كده صغير لاشتو، والظرف ده بيكون جواه فلوس عشان اشتو يقدر يسافر لطوكيو ويقدم في اختبارات فريق الشباب. وبيجي اخيرا ميعاد يوم الاختبارات، وهناك بيكون عدد المرشحين 86 مرشح، واهم ثلاث مرشحين هم اول مرشح اسمه تاتشيبانا، وتاني مرشح اسمه كانيدا، وتالت مرشح اسمه هاسيجاوا. بعد كده مدرب فوكودا جمعهم قدامه وقال لهم بالرغم ان عددكم كبير الا ان في احتمال ان كلكم ما تتقبلوش. اشتو لما بيسمعه بيقول كده بيقول نعم انت جاي تقول لنا ده دلوقتي؟ وبعدين ازاي يعني ممكن ما حدش فينا يتقبل؟ المدرب لما بيسمع كلام اشتو بيتحرك ناحيته بكل هدوء وبيقول له اه صح انا اسف، انا نسيت اقول لك الكلام ده، معلش انا كنت مستعجل وقتها. بيكمل بعدها المدرب كلامه وبيقول لهم ان في نوع تاني من اللعيبه بينضموا للفريق، والنوع ده بينضم للفريق بشكل مباشر من غير اختبارات لانهم محترفين اوريدي. فاشتو بيقوم قايل في سره قصدك يعني ان انا مش بعرف العب؟ وبعدها بيعملوا مجموعه من الاختبارات عشان يصفوا عدد المرشحين، وبعدها بيجي اهم اختبار وهو اختبار المباريات المصغره، واول مباراه بتتكون من 7 ضد 7، وبيبدا الماتش واول ما اشتو بيستلم الكره بتتقطع منه على طول، وبعدها الفريق التاني بيعملوا عليهم هجمه وبيجيبوا جول في الاخر. فبيبدا واحد من اللاعبين واللي اسمه اوتومو يتضايق من انانيه اشتو اللي بيعملها، واثناء ما الماتش شغال اخت المدرب فوكودا بتكون بتتفرج على الماتش وبتسال المدرب هو عادي ان واحد من الفريقين يبقى مكتسح الفريق التاني بالشكل ده؟ المدرب يبدا يقول لها ان في فريق مؤقت محدش عارف التاني صعب انك تظهر احترافك واسلوب لعبك، فاللي بيركز عليه الاختبار هنا هو طريقه تفكيرهم. بعدها اشتو بيرجع للدفاع ورا وبيقعد يفكر ان هو طول الفتره اللي فاتت دي كان بيلعب بانانيه ومش بيفكر في الفريق اللي معاه، وكمان خناقته مع اوتومو خلته يفوق ويركز اكتر، وفجاه عينه لمعت كده وكانها صحيت. بعد كده الكرة بتيجي لاشتو وبيبدا ان هو يرجع بيها للدفاع ورا، ومحدش بيبقى فاهم هو بيعمل ليه كده الا شخص واحد بيكون منبهر وده بيكون المدرب. واثناء ما اشتو محتفظ بالكرة اتحرك دفاع الخصم عشان يقطع الكرة منه. في الوقت ده اوتومو بيفهم اشتو عايز يعمل ايه، فبيقول لكندا اجري بسرعه لقدام. بعد كده اشتو بيرفع الكرة من الدفاع ورا خالص وبدقه عاليه لكندا اللي بيعرف انه يجيبها جول بدماغه، وبينتهي الاختبار بالهدف ده. وبعدها بيروح اشتو للكافيتيريا وهناك بيقابل اخت المدرب اللي بتقول له الرفعه الطويله اللي انت عملتها في الماتش دي كنت قاصدها ولا جت معاك كده؟ فاشتو بيقول لها انا الصراحه نفسي مش عارف، فهي بترد عليه وبتقول له اكيد طبعا مبتدئ زيك مستحيل يقدر يعمل الحركه دي. وهي قالت كده لانها افتكرت اخوها لما كان لسه في الدوري الياباني عمل رفعه عاليه زي بتاعه اشتو بالظبط، فالرفعه دي كانت مميزه بالنسبه لها. ونروح بقى لاوضه المدربين اللي بيبقوا واثقين من كل لاعب هم بيختاروه زي تاتشيبانا او اوتومو، ولكن لما وصلوا لاشتو ما كانوش متفقين يقبلوه ولا لا. وبيجي اخيرا ميعاد النتيجه في الاختبارات الاوليه وبيبداوا يقولوا اسماء الناجحين، ودول اهم الاسماء تاتشيبانا اوتومو هاسيجاوا كانيدا، والاخير بقى تفتكر مين؟ اكيد البطل يعني اشتو. ودول هم اللي هيترحلوا للمرحله الاخيره بجانب الباقي يعني. ولكن قبل ما تبدا المرحله الاخيره بتتجمع اللعيبه اللي نجحت في الملعب. في الوقت ده اشتو بيحاول يتعرف على الناجحين اللي زيه وبدا يكلمهم عن نوعيه التمريرات اللي هم بيحبوها، واثناء ما هم بيتكلموا المدرب بيجي وبيوريهم الفريق اللي هيلعبوا ضده، وبيطلع فريق طوكيو سيتي اسبيريون نفسه
طبعا معظم اللعيبه بتقول للمدرب ازاي هنواجه فريق محترف زي ده، احنا لسه بدري علينا. فالمدرب بيقول لهم انتوا المفروض هنا عشان تتفوقوا على اللعيبه اللي انتوا خايفين منهم دول. وسط قالك كل اللعيبه من فريق الناشئين بيبقى في لاعب واحد بس هو اللي متحمس للماتش، وهو اشيتو. بعد كده المدرب بيقول لهم ان هو هيبلغهم بحاجه خلال الماتش. وفي خلال التجهيز للماتش بيجي واحد عليه ملامح الشر واسمه اكيتسو، وبيقول للمدرب ان هو عايز ينزل يلعب في الماتش ده. وقبل الماتش ما يبدا الشخص ده بيروح يسلم على اشيتو وبيعرف بنفسه مخصوص قدامه. فاشيتو بيقول في نفسه مين الراجل المحترم ده. بعد كده بتبدا المباراه والكره بتكون مع اوتومو اللي بيباصيها لاشيتو اللي بيشوطها ولكن بتخبط في العارضه. بعد كده كره كمان بتترفع لاشيتو وبيشوطها باكورد ناحيه الجون بس الحارس بيصدها. فريق اشيتو بيحس ان فريق الناشئين ده سهل ومش صعب زي ما هم كانوا فاكرين، ولكن بيحصل تبديل للاعيبه فريق الناشئين وبينزل صاحب ملامح الشر اكيتسو اللي بيقول لفريقه بنبره هدوء جاهزين. ومن بعد الكلمه دي الجو اللي حوالين الفريق اتغير، وبنرجع للماتش تاني والكره بتترفع لاشيتو اللي بيكون لسه هيستلمها بس بيجي اكيتسو بيقطعها منه وبيباصيها من لمسه واحده لزميله اللي بيكمل سلسله اللمسه الواحده مع باقي الفريق وبيجيبوا الهدف بكل شياكه. اشيتو بعدها بتوصل له كره تاني ولكن بتتقطع منه عن طريق اكيتسو تاني اللي بيشوطها وبيجيبها جون، وبينتهي الشوط الاول بالهدف ده. اشتو كان مصدوم من اكيتسو لانه هو كان عارف اشتو هيتحرك بالكره لفين وقطعها. واكيتسو في الوقت ده بينده على اشتو بيقول له انت الكوتش بتاعك المقطع ده ما تقدرش تشتري واحد غيره. اشتو بيتعصب عليه وبيقول له وايه يعني لو انا مش قادر اشتري. اكيتسو بيقول له انا سمعت انك جاي من مكان بعيد، يا ترى جبت الفلوس منين. وبيمد ايده بعدها لاشتو بيقول له يا خساره مفيش اي موهبه. اشتو بيقول له نعم. اكيتسو بيقول له انا مش قصدي عليك انت، انا قصدي على اللي حواليك. وبيكمل وبيقول له انت جاي هنا عشان تلعب وتستمتع مش كده، ارجع البيت احسن لك يا زباله. بعدها في الاستراحه اخت المدرب بتحكي لاشتو عن اكيتسو وبتقول له ان هو بالرغم ان هو لسه لاعب في سنه اولى الا انه هو بقى اساسي في الفريق، وان هو كان في نفس موقف اشتو بس في وقتها هو الوحيد اللي نجح في الاختبارات. وبعدها بيبدا الشوط الثاني والنتيجه حاليا 2-0 لفريق الناشئين، والمباراه حتى وهي في الشوط الثاني فريق الناشئين مكتسح فريق اشتو. بعدها بتيجي ركنيه لفريق الناشئين واشتو في الوقت ده بينط عشان يستلمها، لكن الشخص اللي بيجي قصاد اشتو هو اكيتسو اللي بيخبط اشتو وبيقع عليه بضربه من ايده في ضلع اشتو وبيكون قاصد كده. في الوقت ده اشتو بيبقى موجوع قوي من الضربه، لكن هو بيفتكر اهله وبيقرر ان هو يكمل وبيمد ايده لاكيتسو وبيقول له تقدر تساعدني اقف عشان انا ما عنديش وقت ان انا اريح دلوقتي. وفي اثناء الاصابه بتاعت اشتو المدرب بيقوم عشان يبلغهم بالحاجه اللي قال لهم ان هو هيبلغهم بيها اثناء الماتش، واللي هي ان كل اللي بيلعبوا في فريق الناشئين ما عدا الحارس بيلعبوا في اماكن غير اماكنهم. يعني المدافع بيلعب مهاجم والمهاجم بيلعب مدافع، الحاجه اللي بتخلي فريق اشتو يتصدم تماما لان فريق الناشئين كان بيلعب بالاحتراف ده وهم اصلا مش في مراكزهم. واشتو بعد الخبر ده ملامح الصدمه بتملى وشه واكيتسو بيبقى قدامه وهو بيبتسم. ولما بيرجعوا عشان يكملوا المباراه معظم الفريق بيفقد احساس الشغف تماما وبيتحسروا على نفسهم قصاد احتراف اللعيبه اللي هم يا دوبك اكبر منهم بسنه او حاجه. في الوقت ده المدرب فوكودا بيبدا ان هو يشطب على اسامي اللعيبه اللي استسلمت خلاص. بعدها بتخرج الكره وبتبقى ركنيه لفريق الناشئين. في الوقت ده اشتو بيبقى هو كمان قرب خلاص يستسلم، لكن وهو بيجري عينه بتيجي على المدرب اللي عينه بتبقى فيها خيبه امل. في الوقت ده اشتو بيفتكر عيلته والمساعده اللي قدموها عشانه وحس ان هو مش هيقدر يرجع البيت وهو شخص فاشل. في اللحظه دي اشتو بينسى الالم بتاع اصابه اكيتسو وعينه بترجع فيها شراره الحماس من تاني. بنرجع للركنيه اللي بتتلعب وبتكون رايحه لاكيتسو اللي بيكون لسه هيسددها، لكن اشتو بيرجع من الهجوم للدفاع وبينط نطه اعلى من اكيتسو وبيطلع الكره لبره. اشتو بعد ما صد الركنيه حماسه رجع زي الاول واكتر، وده خلى الجمهور اللي بيتفرج يحترم تعبه ويسقف له على مجهوده الكبير ده. بعدها اشتو بيتحرك بالكره وبيشوطها في ايد لاعب من فريق الناشئين عشان ياخد فاول، واوتومو بيطلب من اشتو وتاتشبانا ان هو اللي يشوط الكره، واوتومو بيتحرك وبيشوط الفاول ولكن اكيتسو بيصدها قبل ما تدخل الشبكه، والكره بعدها بتروح لعساري من الناشئين. وطبعا ساعتها اوتومو بيفكر ان مفيش حد في الدفاع، ولكن بنتفاجئ ان اشتو رجع بسرعه للدفاع وكمان خلى عساري ما يعرفش يستلم الكره وتتقطع منه. اكيتسو في الوقت ده بيبقى مستغرب من ان ازاي اشتو قدر يرجع بالسرعه دي للدفاع، وكمان ازاي قدر يتوقع ان الكره هتروح لاساري ده بالذات. بعد ما الكره اتقطعت بقى بتوصل لزميل اشتو اللي بيبقى فاقد الشغف خلاص، بس بيقرر ان هو يساعد اشتو في ان هو يحاول يجيب ولو هدف واحد على الاقل. ولما الكره بتوصل لاشتو فجاه عينه بتتغير ورؤيته للملعب بتبقى شامله الملعب كله باللاعبين، وبسرعه اشتو بيتحرك للناحيه الثانيه عشان يجذب المدافعين ناحيته، ولما بينجح في ده بيبعتها بسرعه لتاتشيبانا الناحيه الثانيه اللي بيكون غطى مساحه كانيدا اللي خلاص ما بقاش قادر يكمل، وبيتحرك بقى بسرعه ناحيه الجون وهيشوط خلاص الكرة ولكن بياخد باله من اوتومو، فبيقرر تاتشيبانا ان هو يباص له الكرة وبيسدد اوتومو الكرة لكن اكيتسو بيصدها. وبعدها بيزعق فيهم وبيقول لهم حد يشتت الكرة والمباراة هتخلص وقتها، لكن اللي بيكون واقف ومستني الكرة تجيله هو اشتو اللي بيشوط الكرة باقوى قوة عنده وبيجيب وقتها اشيك واجمل هدف في المباراة، وبتنتهي المباراة بفوز فريق الناشئين. بعد كده بتكون في مقابله اخيره قبل القبول في النادي، والمدرب بيبدا يسال اشتو ويقول له ايه رايك بقى في فريق الناشئين بتاعنا. فاشتو بيرد عليه بان الفريق بيعرف يلعب حلو قوي. بعدها المدرب نوزومي مساعد المدرب فوكودا بيقول لفوكودا يساله عن الهدف، فبيساله بيقول له كنت حاسس بايه او كنت بتفكر في ايه اثناء تسجيل الهدف. اشتو بيقول له بصراحه انا مش عارف جبت الهدف ازاي، بس انا وقتها كنت بفكر ازاي اسجل او على الاقل كنت بحاول. وبيشكر بعدها اشتو المدرب فوكودا على الفرصه اللي اداها له عشان يحترف في الفريق. وبتنتهي المقابله بعد كده وبيرجع اشتو البيت في انتظار نتيجه القبول. وبعدها
واشتو واقف في وقت الغروب بتيجي امه بتديله ظرف. لما اشتو بيفتح يشوف الظرف بيلاقي ان هو اتقبل رسميا في فريق طوكيو سيتي سبيريوم، وبعدها بيركب اشتو القطر وبيوصل اخيرا لنادي فريق الناشئين وهو مقبول بشكل رسمي. وبكده يكون انتهى البارت الاول من الملخص. ما تنساش لو الفيديو عجبك تدعم الفيديو عشان اكمل باقي الملخص. وبس كده، سلام.